بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 والله الله يا الله. رحمن رحمن يا رحمن. الله الله يا رحمن. رحمن الرحيم يا الله يا الله. ملك القدوس يا الله يا الله يا رحمن الرحيم يا الله يا الله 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 يا الله يا رحمن الرحيم يا ملك القدوس. الله الله يا الله الرحمن الرحيم. الله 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 والله الله الله والله الله يا الله. العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم السميع البصير الملك القدوس العزيز الجبار المصور الحكيم السميع البصير البصير الصادق الجبار المتكبر اللطيف الخبير. اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين يا بديع السماوات يا حي يا قيوم. إني أسألك اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله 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 والله الله يا الله. رحمن رحمن يا رحمن. الله الله يا رحمن. رحمن الرحيم يا الله يا الله. ملك القدوس يا الله يا الله يا رحمن الرحيم يا الله يا الله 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 يا الله يا رحمن
البصير البصير الصادق الجبار المتكبر اللطيف الخبير اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله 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 يا الله رحمن يا رحمن الله الله يا رحمن رحمن الرحيم يا الله يا الله ملك القدوس يا الله يا الله يا رحمن الرحيم يا الله يا الله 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 يا الله يا رحمن الرحيم يا ملك القدوس الله الله يا الله الرحمن الرحيم الله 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 والله الله الله والله الله يا الله العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم السميع البصير الملك القدوس العزيز الجبار المصور الحكيم السميع البصير البصير الصادق الجبار المتكبر اللطيف الخبير اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا